يسألوني تهاجر ليش وموطن عندك شقده، ويلومون ابتعد مرات احب سوالف الوحدة. الله. هاي الناس على الفطرة تفرح تشتم الورده، تحزن تشتم الورده. الله. وتبكي بلا سبب مرات وتضحك لو جرح ند. الله. وهي الوردة مو للبيع ومو بالشمة معناها، من جرحك الأشواك بيك الولف يتباهى، خاطر من يشمها تفوح ريحة مرجلة وياها. قالت لي اقترب من بعدي قليلا، فبعدك مسافة لا تحصى، وقربك التصاق كم تشبه العراق. وانا بطرق العشق ظليت لا موطن ولا تابوت، مثل يونس عد الايام وتاخر علي الحوت. خناجر بالظهر وسيوف ياهو اللي يعجبه يفوت. قلت لها ارحلي ولا تتبعيني، فانا لست انا ومجرد ومعذب. كان لي جمع من الاحباب احببتهم كانهم ذهب فذهب. الله. هاي الناس كان لي جمع من الأحباب أحببتهم كأنهم ذهبوا فذهبوا. هاي الناس عندها الناس ما تفهم حكي الشبقة، مني صوفر الإحساس يرسم بالوجه خنقة، من الشوق يصعد فوق يزرع بالعقل ملقة. صح كذاب حكي الناي بس الفاقد مصدق. من الله. الشوق يصعد هاي فوق الناس. بالعقل وردة مشكلة. هاي الناس عندها الناس ما تفهم حكي الشبقة، مني صوفر الإحساس يرسم بالوجه خنقة، من الشوق يصعد فوق يزرع بالعقل ملقة. صح كذاب حكي الناي بس الفاقد مصدقة، والعاشق يظل بردان مني فارق بحرقة. الله. سلامتكم. الله. الله عليك سلام. فهمت. مبدع، مبدع ابو وسام، مبدع والله. الله يخليك سلام. مثقف. ما عليكم مثقف، زود. مفردة مثقفة. يا حبيبي.